عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بالف خير وصحة والعافيه، ان شاء الله يا ربي. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم باش يبارك في صحتنا، في عافيتنا، في ولادنا، في رزقنا، في كل شيء. واللي مريض ربي يشافيه، واللي عنده هم ربي يفتح عليه، واللي عنده حاجة في قلبه ربي يحققها له. واللي دخل المطبخ انا ويما ما ينسانيش بال like، like، like فضلا ماشي امرا. واللي دخل جديد مرحبا به. شوفوا حبيباتي، اليوم جبت لكم كارانتيتا، شوفوها عاصميه، الله يبارك فاش خرجت لي. شوفوا، يلا نروحوا المقادير نشوفوا كيفاش درنا هذه الكارانتيتا. يلا نروحوا المقادير على بركة الله، فرجه ممتعه، ان شاء الله يصيبكم هذا الفيديو بخير على خير. المقادير على بركة الله. عندي هنايا 200 غرام تاع فرينه تاع الحميصه تاع الحمص، ما راح نديرو الكارانتيتا ان شاء الله اليوم طبق تاعنا. وهنايا عندي 3 قطع تاع الفرماج، فرماج اللي حبيتو ديروه، وعندي حبه بيض، وعندي الكمون، كثروا الكمون تحبي الكمون بزاف، وعندي هنايا نص كاس تاع زيت، وعندي الملح، وعندي 3 كيسان تاع الماء. دوك نوريهم لكم، نبداو الطريقة كيف نخدموا هذه الكارانتيتا. نبداو على بركة الله. نجيب الصفايه هكذا، نصفو هذيك الفرينة تاعنا تاع الحميصه كما يقولوا، لازم نصفوها. بسم الله، هكذايا باش لا تبركسد فيها هدايا الحبوب ولا يجوز تكون صافية كما يقولوا. بسم الله، هكذايا. voilà، ها شفتوا، شوفوا. ودوك نزيدو لها نص مغرفه تاع الملح هكذا، ومن بعد ندوقو، من بعد سهل ندوقو. بسم الله يا ربي. نزيدو نديرو هذيك حبه بيض، بسم الله هكذا. نزيدو نديرو نص كاس هذاك تاع الزيت هكذا، بسم الله. ونزيدو نديرو هذاك الكمون، الكمون نكثرو، اختي تحب الكمون هكذا، قسم غرفة تاع القهوة تاع الكمون. نديرو هذاك الفرماج، voilà، هذا 3 قطع تاع الفرماج. دوك نديرو الماء، بسم الله. نديرو كاس هكا تاع الماء. دوك حنايا نميكسيو قبل باش نزيدو نديرو الماء. دوك نميكسيوها كامل هكذا، دوك نميكسيها باش ما نطولش الفيديو. بعد ما ميكسيتها هكذا كما كتشوفوا هكذا، شوفوا كيفاش ولات. دوك حنا درنا لها كاس تاع الماء، دوك نزيدو الكاس الثاني، بسم الله هكذا، كاس الثاني، نزيدو كاس ثالث. شوفوا حبيباتي، نزيد هاوليك كاس ثالث. لازم ديروا هكا القيس، بالكم ما ديروش هكا القيس. الكاس اللي تكيلو فيه يكون فيه 200 غرام باش تكونوا على بالكم تاع الماء، اسمى 600 غرام باش تكونوا على بالكم بالكاس خير، باش ما تغلطوش. وديروا هذيك الفرينة تاع الحميصه ديروا 200 غرام، والملح على حسب الذوق. دوك ندوقها، بسم الله. انا جاتني السوا سوا، انا ما نزيد لهاش نص هذيك المغرفه تاع العشاء اللي درت تاع الملح. هاي ليك هذه هي الكارانتيتا تاعنا. دوك نجيبو ال plat تاعنا، نحركوها مليح هكذا. نجيبو ال plat تاعنا، انا نجيب هذا ال plat، نتوما ديروا اللي حبيتو، ال plat اللي حبيتو ديروا. بسم الله. دوك نفرغوها هنا، بسم الله، كما كتشوفوها جات سوا سوا. دوك انايا درت الفرن على 180 درجه. كي رحت نخلط هاد الكارانتيتا صافي، درت الفرن يشعل. دوكا نقص له 140 ونديرها في الوسط ونخليها طيب هكاك نص ساعة توجد ان شاء الله، ومن بعد اتيك ان شاء الله حبيباتي. هاي ليك حبيباتي، هاي وجدت كي خليتها دفات ماشي باردة. دوكا حنايا نقطع لكم وتشوفوا حبيباتي، بسم الله. باش ما نقطعوهاش هي سخونة ما تخرج لكمش، خاطرش درتها هايلة. واش نقول لكم، بسم الله يا ربي، بسم الله. تشوفوا طرية بزاف، مازال ما شدتش. voilà، هاي ليك حبيبتي، انا ما خليتهاش تشد روحها parce que لازم تشد روحها، راهي شوية سخونة تشوفيها. هاي ليك، هذا هو الفيديو تاعنا. شهيتكم في الجنة حبيباتي، مع السلامة، على أمان الله.